السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو عندها هاد السيدة هادي مسكينه؟ كاين شي واحد يقول لنا شنو عندها؟ ما عرفت. شنو عندها اختي هاد السيدة هادي؟ بقينا مرمية فينا. الان حنا متواجدين بقسم مستعجلات مستشفى الفارابي، ياك؟ اسيدي السلام السيد. شنو المشكل اللي عندها السيدة؟ هاد السيدة انا لقيتها هنا مرميه. شحال من نهار وهي هنا؟ انا لقيتها هاد الصباح مرمية هنا، وجعني خاطري. انا ما عايش في هاد البلاد، عايش في بلاد اوروبا. أيوة. هاد الشيء ما كاينش في البلاد هنا، خصنا بلادنا تنقى. نهضروا المعقول، يجيو les gours، يجيو كل البلاد وما يشوفوا هاد. يعني راه كتموت هنا في الطريق هنا. في الطريق مرمية هنا، في الطريق وكتموت. راه هادشي، السلام عليكم. سلام. راه هادشي ماشي راه تموت. شوف شوف. راه مشات. chariot ما نقيو البلاد اصاحبي. يعني البلاد معفونه هكا. قالك هبيله تنوضناها حنا هيا. عاودي واش من هبيله؟ ايوا هذا هبيله. شي هبيله. يعني ميته بالجوع ومرميه في من الطريق ديال نوضناها السبيطار. كتشكر. العناية. من نوضها الولد كدير له كتشكر. العناية هادشي. يعني سواء لا ديال الفارابي ولا السلطة المحلية ولا حتى واحد ما تصرف، كلشي ناسينا، كلشي بحال الشروط. يعني المواطن المغربي ما يسوى والو. زينا سخناها هكا. ودابا ما بغاوش يقبضها في قسم مستعجلات، ما قبضوهاش. ما عرفناش. 48 ساعة وهي هنا. ساعة وهي هنا مرميه. مرمية قدام الباب، الطوموبيلات كيدوزو. الجوع قتلها، غير الجوع والبرد. لقيناها يابسة هكا، عظامها يابسين يابسين، ترشيناها بالماء وكطيناها. زيدوا على الماضي الله غير خلينا الحليب، زيدوها غير الماضي. اذا ايها الابطال الكرام، ايها السادة والسيدات، بحال اللي كتشوفوا، اذا هذه مرمية في قسم المستعجلات مستشفى الفارابي. نديرو التحاليل. 48 ساعة وهي هنا حسب بعض الشهود.